سمعوا هاد النكرة اشنو كيقول ومن بعد غادي نجاوبوا. المشكل اللي داروه نادي نهضة بركان هو انهم وين داروا الخريطه، ما عرفتهاش الخريطة هذيك، parce que jamais شفتها. قالوا لهم خبوا الخريطه. بانت لي شوية طويلة على اللازم. لا لا، انا نعرفها قصيرة شويه. سمعت تريكت اطفال الانابيب. واش انت ما عارفش جدك شكون هو وبغيتي تعرف الخريطة ديال سيادك؟ راه لا يعقل. عيط على ماكرون يقول لك شكون هو جدك ولا شكون هو باك ويعطيكم شهادة العزوبه، عاد باش تجي شوف الخريطة ديال سيادك كاملة ولا ما كاملاش. تتكون كامل انت اصلا، انت راك زياد 3 شهور، ماشي تا زياد 6 شهور ولا 7 شهور، سمعتيني؟ اصلا نتوما عندكم غير 3G في connexion. ملي كتبغيو تكليكيو على الخريطة ديال المغرب ما كتيليشارج لكم على 3 ايام ولا 4 ايام، يعني كتوصل حتى النص وكتحبس عندكم، كيقطعوا عليكم هما ال connexion باش تبان لكم نتوما راه المغرب حدا تما. دابا نتوما ملي دخلوكم بالتونيات فيها الخريطة كاملة تخلعتوا، قلتوا المغرب هرب علينا.